bien 530 euros اللي هي 530 اورو. 106,000 ريال اللي هي 5300 درهم. 5300 درهم bien 530 euros 530 اورو. 5300 درهم. 5300 درهم هي 5300 درهم bien 530 euros. فوالا كونتونتي في الصفر فينيش كومبيان. مرني سي بادي حبيبتي دوزي الواتساب ونقولوا لك شحال دايره بوحده. صبر شحال انا هذه 4000 درهم. دونك هاد لا غورميت دايره 800 درهم 16000 ريال 800 درهم 180 اورو. السلطانات نو حبيبتي ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي سي جوست لي فيل دي ماروك. مي تقدري تخلي لنا لادريس شي واحد من لا فامي ديالك هنا في المغرب يصيفطوا لي لا كوموند ديالك ابخي هما يوليو يصيفطوها لك. هنا حبيبتي في حي نرجس في طريق حي نرجس طريق سرور شارع الوفاء. هذه دايره 800 درهم. بالنسبه لهادي هاد السنيسله كتبقى 5300 درهم هي 106000 ريال. شحال تما ولدي 5300 درهم بين 530 اورو اللي هي 530 اورو. 106000 ريال. 5400 درهم. دونك هانتوما 5300 درهم هي 530 اورو. 70000 ريال. لا شحال نقول لك الدرهم 5400 درهم. لا 5300 درهم هي 530 اورو. 106 لا انا قلت لها قلت لها في الطوموبيل ديري 106 الحبيبه شحال مازال يزيد 5300 درهم هي 530 اورو. 106000 ريال بالنسبه ديري 10 106 ديري لهاد 107 السلسله. صافي 1000 ريال 106 بنتي وياسين انا كاع ما كنتخاش معاك لا وحشومه وصافي يعطيك هذا والله الحاجه ما نخرج فيه وخصها بالله ومن دونك هانتوما كاينه السلسلات ديال الحصيره. دابا هي دابا فوالا. عندها بالجلابه هانتوما. جيبيها لي راه جايبها حصيره عريضه 33 يلا راه كتب لي 6400 درهم. خلي ما تسدمنيش ماشي مشكل 6400 درهم. ديري لا 106 ريال 6400 ما درهم. عندي صافي دابا نجي نعاود الخاتم ورحنا 48 اورو اللي هي 6400 درهم. في توجور بين تري جولي. ميرسي ام ريهام نادين. 33000 ريال. ميرسي حبيبه نوره. هو الحاجه والله خليك لي 6400 درهم بين 640 اورو 640 اورو. 106 ما تحمقيش بنتي تحمقنا البيته هذيك الساعه 6400 درهم بين الا غير 640 كتبي لها اورو. التوصيل دابا تجيبها 3300 350 انا جبت 32 خليها اللي بغيتي عقلي على 6400 درهم هي 640 اورو. اللي راه ما كتعقلش 6400 درهم بين 640 اورو. 128 ألف ريال. هذه قلتي لي شحال 36 6400 درهم بين 640 اورو. عرفتي الثمن ديالها انت حيدتي لها معاها في ريال ديالها 6400 درهم بين انا 640 هي اورو. 5 صحيح عيط ما بغيتش نجاوبها لا عرفتي الا خديت لها البنين البوابه 6400 درهم. ما نقولهاش بالنيش لا هي تصور انا فهادي فيتيك سلمى سلومه. كاينين هادوك ثلاثه بهم دايرين 9500 درهم هي 950 اورو. 190 ألف ريال. 9500 درهم بين 950 اورو 950 اورو. 190 ألف ريال. وكاين هادي 6400 درهم 128 ألف ريال اللي هي 640 اورو. 128 ألف ريال. وكاين هاد لو براسلي مع لا باغ مع لي بوكل ولا شي بوندونتيف فالونسومبل كامل داير 14300 درهم اللي هي 186 ألف ريال. فوالا كل مالوغوزمون نعيمة حبيبتي جيسبر دابا تكوني هذيك الليله شحال كيف قلت جا الناس حبيبتي. هذه اللي لابسه لكم هنا دايره 13500 درهم هي 19500 درهم ب 1950 اورو. كاينه هذه دايره 900 درهم هي 18000 ريال 900 درهم. وكاينه هذه كتبقى لكم 3900 درهم 78000 ريال. كاينه هاد لو سوتوار ها نتوما كيبقى لكم ب 4700 درهم هي 94000 ريال. ام ايمان مرحبا بك. خاتمه السيمانه نصوفوا ما خديتش قياس صبعي 6400 درهم هي 640 اورو. شحال قبل ما خاتم 6400 درهم ب 640 اورو. كبير حيت الاخر اللي درتي لي الحجره كبير راه كبير هذا اني صافي تحياتي لك حبيبتي. نقول له قبض العباط هذا درهم هي بنتي واخا الحاج
قول له قبض العبار باش راك تصور خاتم. كاينه هاد السنيسله هانتوما نديرو معمر دايره 2100 درهم، هي 2100 درهم بين 200 يورو، 210 اورو، 42000 ريال. هانتوما 2100 درهم، هي 2100 درهم بين 200 يورو، 210 اورو اللي هي فوالا 42000 ريال. سنيسله فيها كلو ديال هاد لاباك اللي لابسه ليكم هنا، وسنيسله ديال الشوبار اللي باينه ماشي مشكل مشات عند الحاجه 2100 درهم، عزيزه علينا وربي لك يا 2000 بلوتو 2700 درهم اللي هي 54000 ريال، 2700 درهم بين 260 يورو، مع لاباك اللي ديجا كنت لابسه لكم هنا داير 1600 درهم، 32000 ريال، 1600 درهم. وبالنسبه لهذا كيف قلت كيبقى لكم 2700 درهم هي 2700 درهم بين 260 يورو، 270 اورو اللي هي 54000 ريال. مشات ما ولات. دونك كاينه هاد السلسله 2500 درهم هي 2500 درهم بين 250 اورو. بقات تما. رقيه انا قطعي واطي. كاين هاد السنيسله كتبقى لكم 2500 درهم هي 2500 درهم بين 250 اورو، 50000 ريال. بالنسبه لهاد البوندونتيف افيك لا شين ديالو. دونك فوالا البنات السنيسله ديال فرصه قالت لك الخاتم اللي عطاتيها الاناس 2500 درهم، 2500 درهم بين 250 اورو، جيبي لي صبور 50000 ريال، 2500 درهم بين 250 اورو، 59 صافي قالك جيبي صبور 2500 درهم. بالنسبه للسنيسله فيها بوندونتيف تري شيك البنات، وكتبقى لكم 2900 درهم بين 250 اورو. فوالا 2500 درهم، 50000 ريال. كاينه هادي فيها راس للفيعه البنات، شوفوا معايا افيك لي زيو فيرت فوالا، وكتبقى لكم 5700 درهم 114000 ريال، 114000 ريال هي 5700 درهم و بيان 560 يورو اللي هي 570 اورو. شوفي ديك راه طاحت تما. 114000 ريال. لا احسن ما كاين. هانتوما 114000 ريال هي 5700 درهم، 5700 درهم و بيان 560 يورو. الحرام احسن ما كاين. 5700 درهم، قولوا ندير فيها شويه د البزاق. 5700 درهم اللي هي 570 اورو، 114000 ريال. ديك تلاتي لي بدي كومبيان نجنا نانا حبيبتي. بالنسبه لهادوك 3 بيون دايرين 9500 درهم اللي هي 190000 ريال، 9500 درهم بيان 950 اورو اللي هي 950 اورو. المس رجويه تحياتي لك حبيبتي، صافا لاباس عليك؟ جيسبر تكوني بخير وعلى خير. شحال الثمن ديال الكورميت اللي في يديك حبيبتي؟ بالنسبه لهذه 800 درهم، هذه كتبقى لكم ب 1800 درهم، 36000 ريال. هذه 2000 درهم، هذه 2800 درهم، 56000 ريال. كاينه هذه 3100 درهم هي 62000 ريال، هذه 4300 درهم هي 86، وهاد لا ديرني غير ب 2900 درهم هي 58000 ريال. دونك فوالا كاينه هاد السنيسله كيف قلت دايره 5700 درهم ديال رافينيتي. دونك هانتوما كتبقى لكم 5700 درهم بيان 560 يورو، 114000 ريال. سنيسله ديال رافينيتي صحيحه وثقيله، وكتبقى لكم 114000 ريال. كاينه هذه فيها سلسله ديال السبوله ديال الضفيره د السبوله، بوندونتيف ديال 3 دي كما كتعرفوا البنات كيجي كيبري كسوا السنيسله ولا البوندونتيف، وكتبقى لكم ب 5300 درهم هي 5300 درهم بيان 530 اورو اللي هي 5300 درهم، 106000 ريال، 530 اورو اللي هي 5300 درهم. صافي الحمد لله خيتو داكشي اللي بغيت الحمد لله. سلسبيل حبيبتي هادي دايره 19500 درهم، 19500 درهم بيان 1950 اورو،
19500 درهم اللي هي 1,190,000 ريال. بالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم 5300 درهم اللي هي 530 اورو. 112,000 ريال اللي هي 5300 درهم ou bien 530 اورو. 530 اورو اللي هي 5300 درهم بالنسبه. دونك فوالا ربي يخليك سبحان الله ميرسي. 5300 dirhams ou bien 530 euros اللي هي 530 اورو. 5300 dirhams هانتوما. شي ان فيديو صيفطيني دونك في صوت الفيديو. جبتو اخويا جبتو. رميسة حبيبتي بالنسبه لي بوكلي لابسه ليكم هنا كيمشيو مع لونسومبل ديالهم. هادي هي لا شي بوندونتيف معاهم لا باغ. دونك فوالا معاهم لا باغ و لو براسلي فالونسومبل كامل كيبقى ليكم. دونك فوالا 14300 درهم هي 1,86,000 ريال. اميره وعليكم السلام حبيبتي مرحبا بك. فين مدينه سلسبيل؟ حنا كاينين في مدينه فاس بالضبط في شارع الوفاء حين نرجس تخصفر في مدينه فاس. مي كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك يعني فين ما كنتي في المغرب كتوصلك لا كوموند حتى الدار عندك. دونك فوالا اي بالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم 5300 درهم. بيان سور امنا دا ذهب حقيقي ديال 18 كاره اللي كيبيعوا كاع الذهبيه. كاينه هاد السنيسله هانتوما كتبقى لكم 2800 درهم هي 56,000 ريال. 2800 dirhams ou bien 280 euros. Voilà. صباح النور سالوي سافا صافا الحمد لله اللي خطيك. دونك كيف قلت 2800 درهم هي 56,000 ريال. 2800 dirhams ou bien 280 euros 280 اورو اللي هي 56,000 ريال. 800 dirhams ou bien 280 euros 280 euros. Voilà. اخويا اسمعني. 2800 درهم هي 2800 dirhams ou bien 280 euros. درتي معايا اخويا ما جيتي عندي ما والو. دونك هانتوما ودابا انا كنقول لك واش درتي معايا ما جيتش عندي راه مازال في القنيطره مازال ما طلعش. 2800 درهم. 2800 dirhams ou bien 280 euros 280 euros فلوس كيدير سيادك اصاحبي راه مازال في هي 56,000 ريال. السلعه انت داير لنا شي بشي. لا خصني باش نتحرك انا شويه خايبه باش تعرف نتحرك شويه. كاينه هاد السنيسله هانتوما. انا كنعرض غير داكشي اللي عندي داكشي اللي عندي بالنسبه لهاد السنيسله ديال جلوي البوندونتيف ايفيكس فلاشين طويله وكتبقى لكم 4300 درهم هي 4300 درهم هي 430 اورو 430 اورو اللي هي 86,000 ريال. فوالا انا قلتي لي في الصباح 4300 درهم هي 86,000 ريال. 4300 درهم هي 430 اورو. فوالا 86,000 ريال. انا خصني باش نتحرك 4300 درهم بيان 430 اورو 430 اورو اللي هي اجي ديها صاحبي مالك 86,000 ريال. دونك هانتوما 4300 درهم بيان 430 اورو 86,000 ريال. حنا ولينا عاوتاني اليوم غدا اليوم غدا. كاينه هاد السنيسله ديال 3300 درهم هي 66,000 ريال. كان تايخك السي محمد 3300 درهم بيان 330 اورو. بديتي كتعيا السي محمد 3300 درهم هي 66,000 ريال. 3300 درهم. دونك فوالا لا خصني باش نتحرك السي محمد دابا راه متوافى وخصني سلعه جديده. راك عارف انا كنخدم اللايف انا ديما خصني يوميا خصني نبيع سلعه جديده. فشي 15 يوم انت كتبيني داكشي 3300 الله يحمل درهم. عليك اخويا السي محمد الله 3300 الله درهم. السي محمد الله يحفظك 3300 dirhams bien 330 euros.
3300 درهم 3300 درهم بين 330 اورو 66 ألف ريال هي 330 اورو اللي هي 3300 درهم فوالا واخا خويا نمسح هذا ورينا شحال جدد ومن هذا بيان سو حبيبتي لي جوني كنوريكم كاملين راهم جداد دونك فوالا جيسبر دابا يكون مزيان فاطمه اف حبيبتي بون الا بغيتي غير البوندونتيف كدوزي الواتساب كديري سكرين السنيسله اللي كنعرض لكم دابا افيك البوندونتيف ديالها يعني اي بوندونتيف بغيتو نقدر نعطيوهم نحيدو زعما من لاشين صيفطوا لينا في واتساب باردون ونقولوا لكم شحال داير بوحدو دونك كاينه هاد السنيسله فوالا طويله علاش كسوتوار حتى هادي ديال الرافينيتي كامله رافينيتي كو سوا السنسله ولا حيت البوندونتيف راه فيكس فلاشين هادي دايره 134 الف ريال 6700 درهم فوالا 6700 درهم هي 670 اورو اللي هي 134 الف ريال 6700 درهم بيان 660 يورو اللي هي 670 اورو 134 الف ريال بالنسبه لهاد السنيسله 6700 درهم بيان 660 يورو اللي هي 670 اورو فوالا 134 الف ريال هي 670 اورو دونك فوالا 6700 درهم بيان 660 يورو اللي هي 670 اورو كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا طويله ديال الرافينيتي كتبقى لكم 9800 درهم هي 980 اورو 9800 درهم بين 980 اورو 980 اورو 196 الف ريال دونك فوالا ديال الرافينيتي كو سوا لا شين ولا البوندونتيف نون باردون دونك هانتوما كتبقى لكم هاد السنيسله فوالا دونك 9800 درهم هي 196 الف ريال 9800 درهم بين 980 اورو اللي هي فوالا 9800 درهم هي 980 اورو 9800 درهم بين 980 اورو اللي هي 980 اورو اللي هي 196 الف ريال دونك فوالا كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا كتبقى لكم 7300 درهم هي 9300 درهم بين 930 اورو 7300 درهم 7300 درهم هي 730 اورو 146 الف ريال اللي هي 7300 درهم 7300 درهم بين 730 اورو اللي هي 730 اورو فوالا ريم نجيمي حبيبتي تي سيريوز كتهضري من نيتك 7300 درهم جو بونس كو اصلا مين درتي هاد الكومونتير هذا اول مره غادي تشوفي اللايف ديالي سينو ما كنتيش غادي تكومونتي هكا 7300 درهم وبيان 730 اورو اللي هي 730 اورو 146 الف ريال سبعالاف و300 درهم هي 146 الف ريال 7300 درهم بين 730 اورو 730 اورو 7300 درهم او كونترير اللي تري سوريونت ما شاء الله الله يكبر بك سندوس السباعي ميرسي بوكو حبيبتي لي يخطيك زير دايره كيفاش نتواصل معاك واش كاين توصيل للسيد المختار زهيره بيان سور حبيبتي كنديرو لا ليفريزون بارتو او ماروك يعني فيما كنتي في المغرب كتوصلك لا كوموند حتى للدار عندك فيما كنتي غير فوالا غير ليسونسيال هو ان تكون عندكم بوسطه في لو فيلاج ديالكم فوالا ورا كتوصلك لا كوموند وش بعال
7300 درهم اللي هي 7300 درهم ou bien 730 euros. عليكم السلام سامية. يسرين هذوك الناس. مرحبا حبيبتي. دونك كيف قلت بالنسبة لهاد دونك فوالا 7300 درهم ou bien 730 euros. الحمد لله لو غرام دابا ديال 370 درهم للغرام اللي هي 7300 درهم اللي هي 7300 درهم 7300 درهم ou bien 730 euros 730 euros اللي هي 7300 درهم 7300 درهم ou bien 730 euros لاباس عليا donc voilà 7300 dirhams bien 730 euros اللي هي 730 euros donc pardon voilà 7300 dirhams bien 730 euros بون بالنسبه للبيمون او مومون ديال ليفريزون يعني الوقت فاش كتكونوا كتخلصوا لا كوموند ديالكم بليتو الوقت اللي كتكونوا كتسلموا لا كوموند ديالكم الوقت اللي كتخلصوها دونك بالنسبه لهاد السنيسله ديالها 7300 درهم هي 730 اورو 7300 درهم ou bien 730 euros 730 euros اللي هي 7300 درهم donc voilà 7300 dirhams ou bien 730 euros 7300 درهم اللي هي 7300 درهم ou bien 730 euros 730 euros voilà 7300 dirhams ou bien 730 euros donc هانتوما donc voilà كادو ميري في حبيبتي مرحبا سبب باش حدير هذا كيمشي مع لونسومبل ديالو ميساء حبيبتي كيمشي مع لونسومبل دونك فوالا بالنسبه لهاد السنيسله كيف قلت فوالا كتبقى لكم 7300 درهم هي 730 اورو بيان سور هذيك ديال راه فيهش Pardon? واش ممكن حبيبه حصة الفحص ماشي كلشي فهمي 5500 درهم بالنسبه لهادي السلسله ديال الشوباغ الغليظه كتبقى لكم 5500 درهم 5500 درهم بيان 550 اورو اللي هي 550 اورو اللي هي 5500 درهم 100 دونك 5500 درهم هي 5500 درهم بيان 550 اورو 550 اورو اللي هي 110,000 ريال دونك فوالا 5500